سلام حبابي، رانا نضحكوا شوية. انا وين جيت من الخدمة نعطيلكم كيف نوض. يعني صباح تشوفوا فيه انا غماسه وجه البني tout le temps. Voilà، درت perruque هذيك باش نضحكوا شوية. voilà كيف نوض، نقدم الحركة تاعي parce que j'ai un problème de dos. ماني ماكياني والو parce que كنت في الخدمة، جا حتى واحد المراة مسكينه ولات تبكي، بكيت معاها. هذا ما كيف نبدا الصباح ندير، ما نقولكمش الدنيا، التليفونات، ال bordel، الوينه، الحريره. الناس يروح برا يجيب لي التراب ويجي خاصني ندير ال ménage et tout، les prises، الدنيا عامرة. نجيب juste القهوة تاعي، راني بلا مكياج بلا rien du tout، قاعدة نخوف. السلام عليكم، سلام عبدال غيدا رشيد، سلام. Une fois نوض الصباح ندير الحركات هذيك parce que ça fait du bien au dos، parce que عندي problème تاع ظهري. Et après قاعدة نخوف بلا مكياج. Pardon، درت ال perruque هادي باش نضحكو شوية، c'est tout. Allez منسيحش القهوة. Attention attention s'il te plaît. نغطي ال matériel. Voilà، après نشرب واحد 4 ولا 5. انتباه يا merci merci عبدال. ومن بعد نكملها كي نشرب واحد 5 ولا 6 قهاوي هكا، الكارو بلا حساب. Après باش vois pas bien. هذه كرشي هذه الله. عبد الحق ça va؟ هادي الصباح انا كي نوض كيما هاك خاصني، parce que j'ai problème de dos، خاصني نتحرك comme ça، sinon ça va pas، يبقى ظهري نهار كامل يوجع et tout. والله c'est bien les femmes et tout ديروا الحركة هذه صباح et tout، ça fait du bien surtout للهجالات كيما حنا. انتي باهيه، merci beaucoup merci beaucoup دودو. ديدي ميرسي. عبد الحق merci merci ديدو. نتوما مش من اهل الصباح نتوما. دادي طلعيني خويا، je peux pas نطلعك، نقولك علاش je peux pas نطلعك. Parce que ما نعرفكش. Je sais pas comment tu vas parler مع الناس et tout. Donc moi je peux pas نطلعك et tout sur YouTube, on sait jamais كش ما تقول حاجة et tout. Voilà, c'est pour ça ما نقدرش نطلعك. اعطيني 100 euros دوك نطلعك. نروح نقضي بها ولادي les courses. انا نضحك معاك. سلام سونيا، سلام اختي، ça va؟ الحق، سلام خويا. Bonjour سارة. دادي ما فهمتش دير envie. J'ai pas compris. Ça veut dire quoi? 2 R en V, je sais pas. المدامو سلام. دادي سلام. Non ولا خويا، والله انا تاك نبغيك قاعدين نضحكو c'est tout. Mais je vais pas rester longtemps. جيت حبيت ندير لكم un petit coucou, c'est tout. عندي بيجاما كنت نخدم، جات واحد المراه ولات تبكي، بكتني. عمال انا نخدم dans le social، كاين الناس ما عندهمش وراقي، كاين الناس ما عندهمش وين يباتو، كاين الناس tu vois نخدم مع الدولة. Donc يجيوني plein de cas comme ça et tout. Après جاتني واحد المراه مسكينه ما عندهاش حتى وين تروح et tout. Après بكاتني et tout. Voilà l'histoire تاعها et tout، نشوفو لها حل وين تروح وتبات وكلش. مانيش حنجيبها للدار تاعي، هذيك خدمه تاعي c'est autre chose. Mais باش تجيب واحد الدار تاعك c'est حاجه اخرى quoi، ما عندكش confiance فيه. و déjà انا مريضه dépression، ما نقدرش يكون عندي واحد اخر à part ولادي. او واش نحكيو؟ Mais à part ça, ça va انايا الحمد لله، الحمد ربي. كارو راه كارو حتى الاخر. كمل معاك الكارو باك وطفيتو. ندير live tout à l'heure. نقول لكم à propos انستغرام et tout، عندي هذه هي ال vrai تاعي، parce que كاينين des faux comptes et tout. عندي غير واحده، انا ما عنديش زوز، عندي غير هذه perruque مشعطط. او قريب يجيني ال perruque الاخرى اللي قلت لكم كومونديتو bouclé et tout، يوصل حتى لهنا، لهنا يوصل، باش نولي ندير les lives هكا ونتحرك زعما هكا وندير لكم هيك. نعجبكم كي هكا مليحه، c'est mieux comme ça، روعه. هيا اللي حاب يصور يصور، هيا هيا صوروني كيما هكا، هيا. نضحك معاكم ما بين والله غير نحبك نموت عليكم، c'est pour ça نضحك معاكم. الفاليوم حدايا، او السرير تاعي bordel، les écouteurs، les prises، chocolat. تاع الناس اللي ديبريميو. هيا هذا هو الصباح تاعنا كيف نوض et tout. Voilà. رحت بلا مكياج الخدمة et tout، ال patronat، j'étais en retard. ارمس ينوضني بزاف بزاف في الليل et tout، donc je dors pas bien. كي نوضتني رحت direct et tout، لبست قشي برك ورحت، ودرك دخلت الغدا، قلت نعمل live et tout، نضحك معاكم شوية ومن بعد نروح. اي نحبكم بزاف، نموت عليكم. Passez une bonne journée. وجهي مسود وملود كيما نرمي حشاكم. نحبكم بزاف، نموت عليكم. المرة الجاية نطلعكم، ما كاين حتى مشكل. لولو راح يروح لي كلش. Putain, mais qu'est-ce qui m'arrive؟ Oh là là. Je suis assommée والله، je suis assommée والله. L'histoire هذيك تاع المراة مسكينة حيرتني. اي الحباب، نموت عليكم. Passez une bonne journée.